rap-icon.net. نعسان والله نعسان. شلون الشباب الطيبة؟ طبعا عندنا اليوم سبونج بوب الجزء الثاني اللي هو وكيح دي جي. ضحكتني يا لك والله، وطلع لك حس ياخذ القحبة. شباب راح اسمعكم الاقتباس من حضرة ابن الكحاب وقع دي جي. اقول اقتباس من ارماندو وعمر كيالو وما اريد اكمل، ما اريد اكمل، خليها تدريجيا تجي الفضايح والفكة حلق قندر على راسك. مقتبس الكلام ولحن من ارماندو وعمر كيالو. زين مو انت اللي نفسك اللي صعدت expert براب العراق وشوف ورقعك بالقندره ونزلك advance بالقهوه، ايش فيك تكمز بعد؟ وطردوك من المنتدى. المهم هسه تلتقي براب ايكوني نجوم بيك. وبالنسبة الي اني الدسات القديمة مو قوية، ماكو حط من بطن مرابر، ما حد كان علمني. وشوف هسه وين وصلت اني، اقول الحكي كله. خلينا نفوت بالكسرة قبل دايات. يلا من طرف حياتي هذا راويك شلون بايك من ارماندو كيلا. اسمع اخوي اسمع. يا ابو شباب هذا وكوحي، يلا وكوحي انطلق. انا بيت خلوني طاير على جوي، ادخل هذا التحدي شايل بيدي بطل ويسكي. يا دكتور ركز وياي هنا قسم الاجرام، ركز وافتح مخك ترى عيشك عالم اوهام. يا حلو خليك على الناس ما تعرف ماضيك، تنكسر على لحن واحد ما يطلع ماضيك. لا تحلم تاخذ هالتحدي مني والله ابد، ارسم ورب العرش بقلوبك والله ابيد. شلون تفوز من كل عقلك هذا انكسار، التحدي ضدي كله هذا يعني استنفار. بال2010 بدايتي كانت هذا الراب، هسه شوف المستوى دخلت فن احتراف. الحانك يا اخي محروقة ما اعرف معناها، لو انت منبع الفشل والحارق حرقناها. تدخل المنتدى وتقول انه بالتوفيق، يا اخي انت فاشل يحتاج لك واحد رفيق. يابا هذا عمر كيالو، روح عمر. انا جيت خلوني الدوام مفاجع، نصر عراقي في البطولة يذكر ما براجع. نصركم منسي مظلوم معكم في سجننا مؤبد، وزم جديد في سجلاتنا راح يخلد. يا قحبة دبلو ركز هذا مو قسم الخضار، هناك رافع راسك هنا اشوف انكسار. في 2011 دخلت قسم الاحتراف، وحدك طر العظم خسرتك حتكون احتراف. الحانك ال production يا اخي ما حد سمعناها، كنا ننزلها نضحك بعد لحظة مسحناها. تدخل الرابطة وتقول لنا بالتوفيق، ردي هداك كلك وللباشا السفير. اسمك باشا ناروج احسك لابس الطربوش، تحدي كل واحد كان بالفاشل يا مغشوش. تدعي ياكل بانك طاقم فن ال old school، ببساطة اقول لك ما ينفع واحد مشلول. هسه شلونك حبيبي؟ اخبار الوضع يمك؟ نجو رضع؟ تعالوا شباب وياي خلي ارويكم شلون خامط لحن و part كامل من ارماندو. يلا نسمع على خير. يلا خلينا نسمع البوك، خلينا سمعنا طرزان. يلا سمعنا. This is a Cinema Beats production. يابا هذا الاقتباس مال دي جي وكح، البوك مال دي جي وكح. يلا ديوجي. دي جي طيزي. يلا يلا طول بوقك على السريع. يلا انطلق. دليل الضعف اللي بيكم بين لما اجر راسكم ولكم، يعني ليش وقت قدام تفشلون وصحلكم. ما تلاحظون المستوى بين الجبل والهواء، كأنكم صرتوا عتمة فن الراب واحنا ضوء. دساتكم دافية ما تنسى خالية، من لين كسات تذوب الخصم لما يسمعكم. مرسانة واطية بس اصوات عالية، حاسبين نفسهم كلاب يخوفوني بفلاترهم. ما تهزوا شعره مني هاي من البيزات، من البيزات. هذا فني. ما اقتبس مثلكم وبزود الكل ادعسكم. جيبوا لي رابر من بديتهم للحين طلع حزني، بطولات انا فزت، ابقى شامخ كالاسد، متقدم دومي فوق وانتم تحتي لانكم زفت. لك انت وياه ما شفت ليش ما احترمكم عني، من بين ما تصل مستواي يا راد الف سنه. Armando Mr. SH Master Jafar. دليل الضعف اللي بيكم بين من تأخراتكم، ولكم يعني ليش وقت قدام تفشلون واسحلكم، ما تلاحظون المستوى بين الجبل والهوى، كأنكم صرتوا عتمة فن الراب واحنا الضوء. لساتكم دافية ما تلسع خالية، من ليركسات تذوب الخصم لما يسمعكم، بوش بينات واطية بس اصوات عالية، حاسبين نفسهم كلاب يخوفوني فلا ترهم. ما تهزون شعره مني فهموا يا كلاب لاني ملك دسات الساحة العراقية وهذا فني، ما اقتبس مثلكم وبزود الكل ادعسكم. جيبوا لي رابر من بدايتي للحين طلع حزني، بطولات وحصلت القاب ويا ما حملت، متقدم دومي فوق وانتم تحتي لكم زفت. لك انت وياها شفت ليش ما احترمكم انا، لان ما بين تصطن مستواي يراد الف سنة. تعال اعلمك شلون تمشي على لحن، على نفس اللحن اللي بالك بيه كلام ارماندو مقتبسه. تعلمك شلون تمشي عليه وتركز في كلامك. وبالنسبة للحن أنا حبيت أقارن بين المستوى اللي بينك وبيني يا قواد كارث العراقي. اسكت bro. قصف عشوائي انا اشد عليك، يقطع نفسك يلعن حتى والديك، تحط راسك براسي وانت ماضيك اسود، ما عندك قسم الانتاج كنت صرتك عبارة عن بوق يا حرامي ابو اذان. هاي اذان لك لو اذان فيل يا صومالي يا اسود. ارجع عيد هالكم سطر وركز في كلامي. ها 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 اوقف، ايش بيك؟ صدقت؟ هي كم سطر؟ قواد تريد اكمل عليك كل عقلك؟ بس يجي ذاك ونس براسك انا ترى يعني. على كل خلي الناس تقارن بيني وبينك. وبالنسبة للسكت اللي مسجله انا مو عليك، او واحد كان صديقي بس كتب ذاك ال diss ما يتكسر ظلام طحيه ونداس على راسه وراح مشي، كان من احد الضحايا اللي انت حاليا بيها هسه حاليا. وانت اخذت على روحك مثل المطي يا سبحان الله، بس المطي ياخذ على روحه وانت المطي بحد ذاته يعني بحد اظافيره. وبالنسبة لل diss اللي نزلته ترى diss قشق يعني تحب واحد يشهرك، دير بالك كسرتك موجودة عندي لا تلعب وياي. يلا بعد حلم حياتك تاخذ ردني عندي. يلا peace out motherfuckers.